يابا ريزو على طريقتي ويا صوص والترتيبات مالته. شوفوا. للتمن راح نحتاج بصلاية كبيرة، وهسه راح نثرمها كلش ناعم. تشوفون ايش قد ناعم يطلع. بهارات التمن راح اجيب الطاحونة، اخلي بيها شوية فلفل اسود مو مطحون هالقد، شوية ورق غار، هاي وحدة وهاي وحدة ونص، شوية فوقاهم كمون مو مطحون، وراح نخلي عليهم حتى يعطينا لون اصفر كركم، هذا مطحون عادي. نسد الغطا كلش زين وراح نطحنهم كلش زين. راح شلون صاروا؟ خبلون. نسيت اخليهم رشة قرفة صغيرة صغيرة مو هواية. دقيقة نسيت بس شغلة الوخ. اذا تحبوه حار راح اخلي يعني شوية كاين بيبر، واذا ما تحبوه حار بكيفكم، هذا اختياري. وهسه صارت بهارات مالتنا جاهزة. ننزل البصل، رشة زينة ملح حتى يذبل البصل، وهسه راح اخلي فوقها كمية البهارات اللي سويناها قبل شوية. واهم شي نحمس البهارات ويا البصل كلش زين. عشان صار عندنا البصل والبهارات لونهم مخبر، راح ننزل فوقاهم التمن. انا ما راح اغسله، بس انتم كيفكم، اللي يريد يغسله خليه يغسله. راح نقلب الى ان يصير التمن مالتنا لونه اصفر تماما. راح نخلي فوقاه المي. عندي هنا وستشر صوص، اللي يريد يخلي واللي ما يريد يخلي كيفه، هاي شغله من عندكم يعني بكيفكم. راح نغطيه وننتظره الى ان يغلي. صار له كم دقيقه اذا يغلي، راح شويه اذوق المي مالته حتى اوزن الملح مالته. لا يراد له ملح، راح اخلي له شويه الخلطه، نغطيه ونخليه الى ان ينشف المي مالته تماما. هنا عندي افخاد مال دجاج، الوصفه الاصليه يستعملون بيها صدور، بس انا راح استعمل الافخاد لان شنو بيها طعم اكثر وجوسي اكثر. والوصفه الاصليه همين يتبلون الدجاج ويقلوه بعدين يقطعوه، انا راح اقطعه وبعدين اقليه حتى يصير عنده مقرمش اكثر. هاي الجهات اللي مقصوصه ما يصير بيها قرمشه، انا راح اقصقصها حتى يطلع هم بيها قرمشه. فراح نقطعهم مكعبات هيك بهالشكل هذا، بهالحجم هذا احنا نريدهم. تمام. قطعنا كل الدجاج، هسه راح نشيله ونخليه بكاسه كلياته. تتبيله مال كنتاكي، عندي هنا ثوم بودره، راح اخلي فوقه بصل بودره كميه زينه، وراح اخلي وياه بابريكا. تمام. راح نخلطهم كل زين. نجيب الدجاج مالتنا، ايش راح نخلي بيه؟ اول شي راح نخلي بيه كميه زينه ملح، اوكي، وراح نرش فوقه نص البهارات اللي خليناها هنا، نصها بس، راح نبقي بس شويه، اوكي، واكيد رشه زينه فلفل اسود. تمام. وهسه هذولا راح ادعكهم كلياتهم كل زين بحيث يتبلون عندنا بالتتبيله اللي خليناهم، وراح نشيلهم وراها ونخليهم وين؟ بالثلاجه تقريبا. ايش قد وقت اكثر ايش قد احسن. صوص الريزو اول شي راح نجيب شنو؟ كاتشب، ونخلي كميه زينه كاتشب. راح نخلي فوقاه شويه عسل، انا احب العسل بس. وهاي اذا استعمل هنا ديجون ماستر، اذا ما تحبون تستعملوه عادي، خلي خاشوقه صغير لان طعمه قوي هذا. وهمينا اكيد اختياري وستشر صوص، اذا ما عندكم ابد مو الا. ورشه صغيره شطه مو هوايه، نفتحها شويه شطه بس. نجيب الخفاقه وراح نبدا نخلط كل المكونات. هسه نذوقه تحفه. حتى نسوي الكنتاكي راح نجيب كاسه واحد، كاسه رقم 2. بالكاسه الاولى راح نخلي شويه طحين، وراح نخلي فوقها شويه نشا، رشه صغيره ملح، راح نخلطها كلش زين. راح نشيل ربع الكميه نخليها بهاي الكاسه. البهارات الزايده نخليها فوق هاي الكاسه والطحين. وعندي هنا مي بارد ثلج راح اخلي فوق الطحين واخلط يعني يصير عندنا قوام متجانس. نجيب قطع الدجاج نخليها اول شي بهاي التتبيله او العجينه اللي سويناها قبل شويه، نخلي ونخلط، نخلي ونخلط، نخلي ونخلط. الزيت مالتنا كلش حار، راح نبدي ننزل قطعه قطعه داخل الزيت. وبعد 5 دقائق راح نطلع الكنتاكي ونخليه على كلينكس يتنشف تماما.
وهذا شلون صار يخبل. سمعوا لي الصوت، سمعوا لي الصوت. نبدي الطبق مالتنا، نجيب الصحن. اكيد التمن مالتنا صار جاهز، باعوا شلونه راح نخلي بالصحن. نجيب قطع الكنتاكي نخليها فوق التمن. واكيد لازم شنو نخلي الصوص السري مالتنا، لا سري ما ظل احد ما عرفه. ناخذ خاشوقة زينة. ولا هذا الريزو صار جاهز. وصلنا احلى فقرة بالنسبة لي. بسم الله، لازم شنو نجربه، بس هذا حار نار. صوص ودجاجة وتمن. ما راح اعطيكم رايي، جربوه وانتم انطوني رايكم. فتشي ترى يا جماعه. في امان الله، ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفه. باي.